يعطيكم العافية. اليوم حنحكي عن البارتي أورغانيك من الشيمياء. حنبلش بالجروب فونكسيونال، حنحكي عن النوم والفورميول لكل جروب فونكسيونال. فعندنا الهيدروكسيل هو ROH، يعني الفورميول تاعته هي OH بالأساس، هي الجروب فونكسيونال. فعندنا لي فونكسيون كربونيل، فعندنا الألدهيد والستون، هي بالأساس هي هيدي الCO هي الكربونيل. فعندنا الألدهيد في حال كان في عندنا H، أما في حال كان عندنا الاثنين R يعني ديفرون كو H فبصير اسمها ستون. يعني هي هون الألدهيد خاصيتها إنه يكون في معها H. حنحكي عن الأستار. الأستار هو كمان أن فونكسيون كربونيل مع O، يعني COO. فعندنا الأسيد كربوكسيليك عنده COOH، يعني بهالطريقة. فعندنا كلوروغيتاسيل مثل اسمه، يعني contient une molécule de chlore هيها مع فونكسيون كربونيل كمان، يعني COCl. حنحكي عن الأثر. الأثر هو seulement une fonction O. عندنا الأنهيدريد داسيد عنده هون CO و O بالنص. فعندنا الأميد contient une fonction carbonyl avec un. أما الأميل فهي بس c'est la fonction 1. بالنسبة للجروب فونكسيونال إذا بنحكي عنهم أكثر، هن شو الوظيفة تاعيتهم؟ بالنسبة لوظيفتهم هن faire des propriétés spécifiques aux molécules et détermine la réactivité des substances organiques. يعني هن حسب كل جروب فونكسيونال كل فورميول لها رياكتيفيتي معينة مع أي مادة ثانية. حنحكي هلا عن الإيزومر. الإيزومر ont la même formule brute mais des structures différentes et des réactivités différentes. فعندنا deux types d'isomères. عندنا le type 1 isomère de fonction. شو يعني isomère de fonction؟ isomère de fonction يعني كمان عنده نفس الفورمول brute. هذا exemple أول شيء مترشح. الدو فورمول هن عندهم لا ميم فورمول بروت اللي هي C2H6O. بس لما نطلع عليهم عندهم ديفيرون جروب فونكسيونال. هيدا عندها هيدروكسيل اللي هي الكول، وهيدا عندها O اللي هي خاصة بالإثر. أما بالنسبة ثاني نوع اللي هو isomère de position. الإيزومير de position هو عنده لا ميم فورمول بروت وعنده لا ميم جروب فونكسيونال، بس محله بيختلف من كربون لثاني. هنعطي اكزامبل. عندي C4H10O، عندي CH3 CH2OH. وفينا نكتبه بهذه الطريقة. بأول الإكزامبل إذا بنلاحظ حطينا ال OH على البروميير كربون، أما بثاني إكزامبل حطينا ال OH على الدوزيام كربون. هذا هو الفرق بين الإيزومير دو فونكسيون والإيزومير دو بوزيسيون. يعطيكم العافية. هلا حنحكي عن الألكول. بالنسبة للألكول فعندنا 3 كلاس d'alcool. عندنا الألكول بريمير، الألكول سكوندير، والألكول ترسير. بالنسبة للألكول بريمير، الألكول البريمير هو موجود مع C عليها 2H OH. بالنسبة للسكوندير في عنا H وحدة. بالنسبة للترسير هنا ما عنا ولا H،
عندنا ار سكوند و ار بريم. حنحكي عن رياكسيون ديز الكول، فعندنا حنحكي عن 3 تيب دو رياكسيون للالكول: اوكسيداسيون، عن ديزيدراتاسيون والاستريفيكاسيون. بالنسبه للاوكسيداسيون في عندنا اوكسيداسيون ميناجي واوكسيداسيون بوسي par 3 méthodes: MnO4- CR2O7- واوكسيداسيون كاتاليتيك par O2. بالنسبه للديزيدراتاسيون هي المبدا تاعو لإليميناسيون دو H2 par CU دلتا مع شرارة عالية يعني. بالنسبة للاستريفيكاسيون فهي فورماسيون دان استر، هي ميلانج دو الكول مع اسيد كاربوكسيليك بيعطينا استر. بالنسبة لطريقتها حنحكي عنها بعد شوي. حنحكي هلا عن الاوكسيداسيون ميلانجي والاوكسيداسيون بوسي مع كل كلاس من الالكول. مع الكلاس بريمير الاوكسيداسيون ميلانجي بتعطينا الديد، والاوكسيداسيون بوسي بتعطينا اسيد كاربوكسيليك. بالنسبه للسكوندير بتعطينا سيتون. بالنسبه للترسيير ما بتعمل رياكسيون، والسكوندير كمان ما بتعمل رياكسيون مع الاوكسيداسيون بوسي. هلا حنحكي عن الاوكسيداسيون كاتاليتيك كيف بتصير. عندنا مع الكول بريمير الاوكسيداسيون ميناجي بتعطي الديد. هي كيف بتصير؟ اول شيء بده يكون في عندنا شلر، في عندنا ان دمي او كرمال تكون ميناجي. هي شو حتعمل؟ هي بدها تشيل اش 2 او، في عندنا هيدي الاو بدها تشيل اش من هون واش من هون، فبضل في عندنا ار سي اش او، هي بتطلع الديد. بالنسبه للبوستر في عندنا ار سي اش 2 او اش بلس او 2 بتعطي اسيد كاربوكسيليك مع اش 2 او. فنحن بالتالي من هون حيزيد عندنا هون او، حناخد 2 اش 2 منها، 2 اش عفوا 2 اش منها، وفي عندنا هون الاو او حتزيد عليها، حيطلع عندي اش 2 او ار سي او او اش. بالنسبه للالكول سكوندير فما بنقدر نعمل الا اوكسيداسيون ميناجي. عندنا ار سي اش ار بريم او اش، بنشيل كمان منها اش 2 او، في عندي هون او وهون بنشيل اش 2، فشو بتعطي عنا؟ بتعطي عنا سيتون. هلا حنحكي عن الديزيدراتاسيون. الديزيدراتاسيون مثل ما قلنا هي إليميناسيون دي موليكول دو H2. بتصير en présence de cuivre et d'une haute chaleur, d'une haute température, à peu près 300 degrés Celsius. كمان بالنسبة للألكول بريمير تعطينا الديد اللي هو ار سي او اش بلس اش 2. وعندنا هذه البريمير. عندنا السكوندير وعندنا ار سي ولا تعطينا كمان السيتون بلس اش 2. إذا بنلاحظ بدنا نشيل 2 موليكول دو اش 2 فبصير عندنا سيتون. بيبقى عندنا الاستريفيكاسيون. مثل ما قلنا الاستريفيكاسيون هي entre un acide carboxylique et entre un alcool. شو بتعطينا؟ بتعطينا اكيد الاستر مع إليميناسيون ل H2O. إذا بنطلع علينا الفورمول بنشيل من الأسيد كاربوكسيليك une molécule H، من الألكول une OH، فبيطلع عنا FCOO N' plus H2O.
هلا عادة بنستعمل كاتاليزور اللي هو H3O+, pour accélérer la réaction، ما بيأثر عنا بالروندومون ولا شيء، هو بس بيساعدنا لنوصل للإكتافينال بشكل أسرع.